وياكم اخوكم علول، اصدقائي لقبوني الكمبرشي. حيكم عمري ملك العماير. وياكم اول اثنين ونقول بسم الله. اول واحد عنده جهاز انعاش، ما احتاجك عمري، تعال روح. الثاني عمري خل روضة لكم. فهنا أنا خليته يعالج بالجهاز للاخير حتى نرفزه، كان finish knock finish عمري. هنا أنا عمري شوف هاي السلسلة، شكلك لما انت نازل بالمود واخوك صخرك رحت تركض، اويلي يابا. شكلك وامك دزتك الاسواق، اويلي يابا وانت نازل بالمود. شكلك لما اختك دزتك على الشاحنة، اويلي يابا. شكلك لما اخوك يصخرك وانت نازل بالمود، فلازم تروح له على السريع عمري، فلازم تروح له على السريع، فهيش تيجي طاير با با با، اويلي يابا. هذا الاخ الكبير لازم تحترمه عمري. شكلك وانت امك دزتك على صمون، شوف شلون تجي طاير، اويلي يابا. شكلك ولما ابوك قال لك امشي روح ذب الزبالة وانت نازل مود، فلازم تجي طاير، اويلي يابا. عمري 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 عمري. هنا شكلك وانت قاعد تلعب بوبجي واستوى قاعد من النوم، اويلي يابا، اويلي اويلي اويلي. ضحك ضحك دق ضحك ورب العزة. شكلك هنا ولما جاكم خطار وانت ما لابس ملابس، اويلي يابا. شكلك ولما دخلوا عليكم الخطار وانت قاعد تبدل، انطحنا والخطار يا ولد. راحوا الخطار انداسوا يا ولد. تعال عمري knock finish، تعال. قاموا يسبون لنا يا ولد. Awesome. Watch out. يا ود القنادير لكم ليش قاعد كذي؟ يسب. Watch out. اويلي يابا. جاك اسامة عمري هسه دق لك اياه knock finish. حبايب ابداع امهاتكم، like على المقطع واكسب لورج قد ما تقدرون. ابداع الخوه حبايب، فدوى قلبكم ومتابعة قلبكم لا تنسون. حبكم.